الجزائر هي قوة ضاربه، احب من احب وكره من كره. بالنسبة للمغرب اللي حكيت عليه، معناها فهمني، سي الازهر، المغرب هذا اكبر عدو لينا، معناها فهمني، معناها في المدة الاخيره. خي ما نعرفوش ايش عملت معناها المغرب في مسالة معناها الواحد في مسالة الفوسفات، ما نعرفوش المغرب ايش عملت معناها في مسالة السياحة في تونس. في هذه دولة معناها تامرت علينا، فهمني، وتحب تلوج معناها فهمني اي مشكله، معناها فهمني. المغرب تتآمر ضد تونس اليوم؟ من قبل تتآمر مع مع شكون تتآمر؟ حتى مع الصهاينه. تيلي خشنيه خاينه، تيلي خشنيه خي المغرب اليوم تي اكبر معناها فهمني حليف للصهاينه. تي ناس جابوا الصهاينة معناها فهمني المغرب العربي اللي ما عملها حتى حد قبل، فهمتني. بالنسبة للعلاقة مع الجزائر، ردوا بالنا، فهمني، صحيح نتعاطفوا مع مواطنينا الى اخره كل شيء، لكن ناخذوها معناها فهمني ناخذ بعين يسيبوهم لنا يروحوا على الاقل. شو احنا قلنا نستعمروهم؟ قل لهم يسيبوا مواطنينا يروحوا. باهي سي لازر، خليه يكمل فكرته، بعد نعطيك المجال تتفاعل معاه. تفضل سي رافع. نفضل انه معناها الاتصالات تصير معناها فهمني معناها.